واحد الموضوع اللي سمحت الاخت هبه، السي محسن، مدرب الوداد ادخل حجره الى الندوة الصحفيه. هناك من يعتبره بانه فعل معقول، وهناك من يعتبره بانه فعل غير معقول، لان الندوة الصحفية فهي للمسائل التقنية. بالامس شفنا فعل ورده فعل، شفنا الناطق الرسمي ديال الجيش الملكي وشفنا المسؤولة الاعلامية ديال نادي الوداد. واش هاد المواضيع عندها هاد الاهمية لهاد الدرجة هادي باش المسؤول الاعلامي ومسؤولية اعلامية يخرجوا ويبدا الفعل وردة فعل على حجره سقطت بارضيه الملعب؟ لان تعرفوا الاحجار اذا سقطت في ارضية الملعب وهناك لجنة تاديبيه وهناك لجان مختصة بالجامعة. نعم، هو فيما يخص هذه النقطة ما نساوش ان مدرب نادي الوداد موكوينا هو مدرب من جنوب افريقيا، وبالتالي فالعقليه تختلف. حنا ما نشوفوش الامور دائما يعني نحكموا عليها بالتنشئه ديالنا. راه ملي كيجي شي مدرب يعني خارج المملكة المغربية فعنده ثقافة اخرى، عنده عقلية اخرى، عنده تنشئه اخرى. راه بعض الدوريات مثلا حتى الدوري الانجليزي راه كتلقى مدرب مثلا اذا شاف شي حاجة يقدر يجيب في conférence de presse، ما عندهمش اشكال. علاش؟ داخله في العقلية الانجلو ساكسونيه. العقلية الانجلو ساكسونيه تختلف بشكل كبير عن العقلية الفرنكوفونيه. حنا ولفنا العقلية الفرنكوفونيه اللي هي عقلية مباشره. العقلية الانجلو ساكسونيه عقلية cool، تعتمد على كل التفاصيل وما عندهمش مشكل في اي حاجة كيتعاطاوها. اذا موكوينا ربما تعامل في الاستراتيجية ديالو يعني بعفويه. معروفة الانجلو ساكسونيه، ما كيعرفش البطولة بزاف. اذا خصنا نهضروا مع موكوينا، اكيد سي هشام من يتكلم معاه يقول له بعد المرة الجاية في حال هذه الامور من الاحسن ما تكونش تفاديا، لان هنا ما يفهموكش. هنا ما يفهموكش. اذا موكوينا الان كيتعلم. كيتعلم مع كره القدم الوطنية، وخاص حتى المسؤولين او الصحافة المغربية ربما تتعامل بليونه. مازال كان مدرب ديالنا او مدرب اجنبي درب في المغرب سابقا ماشي مشكل، نقدروا نتعاطاو معاه، ولكن واحد المدرب جنوب افريقي، شوف دوري جنوب افريقي ثقافة اخرى. اذا خصنا نعطيو المدرب حتى هو شوية د الوقت نوجهه. خص الادارة الوداد تجلس مع موكوينا، يعطيوه التقاليد المغربية، يعطيوه كره القدم الوطنية كيفاش كتكون، يعطيوه المجتمع المغربي كيف داير، ويتعلم. هو يحب المغرب، يحب المغرب وجا المغرب. اذا خصنا نتعاملوا معاه نوجهوه، وكذلك حتى المسؤولين ديالنا الاعلامية ماشي يشوفوا شي لقطة منه او شي مدرب اجنبي نوضولو، لا نوض انا. اذا شي واحد ديالي، شي واحد درب في المغرب، اما شي واحد جديد بحال مثلا في المقاوله دابا شي واحد مثلا يبدا معكم الخدمة في شوف تيفي، دار شي زيت النهار الاول، واش نحكموا عليه؟ لا. ما عارفش. لا. يوم الاول. ولكن غنوجهوه كريم، غنقول له اجي وليدي هذه نديروها هذه لا. اذا مسالة توجيه. اذا بالنسبة لي هذا الموضوع تافه ما كيحتاجش هذا القيل والقال. مدرب جديد، حنا كنفتخروا ان نفتحوا على الدول الانجلو ساكسونيه في البطولة الوطنية، وهذا شيء رائع. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. نعم، شكرا لك سي. شكرا سي محسن. تدخلات راقية. والدار دارك، شوف تيفي الدار دارك، فمرحبا دائما، لان انا تعجبني الطريقة والهدوء باش تتكلم ما شاء الله، فتبارك الله عليك سي محسن. الله يبارك فيك سي منير، وشكرا جزيلا لك وهبه وكذلك. تحياتي لك. تحية لك ادريس والطاقم كامل ديال شوف تيفي. تحية لك. العمل ديالكم. اللهم يسر. تحياتي لك.